يا راتبية علمني ازاي اسافر. علمني ازاي اسافر. الناس كلها بتدعي اني علمني احبك، علمني بتاع. لا انا علمني ازاي اسافر. على قد ما كنت بحبك، على قد ما قلبي هواك، نفسي ابقى اليوم على ارضك واهرب من جو زمان. على قد ما كنت بحبك، على قد ما قلبي هواك، مش هبعد يوم عن ارضك واهرب من جو زمان. زي ما خليتني احبك علمني ازاي اتفهم. تاهت اموال الشوق بحور من غير فرقان، والعاب الحب شروق بعد غروب الاوطان. على قد ما كنت بعزك وازعل من صدمة حسك، أتمنى ما أكون يوم جنبك. مش عارف. من الأول سنين. وسافرنا كتير ويا الايام، نرسم احلام لسنين قدام، وشبعنا كمان اشواق وحنين. لكن معرفش انك قاسي تتجاهل نقدي واحساسي، وتسيب القلب يدوب نارك على اي اساس. مش قادر اتصور افعالك ولا ادور على اللي شغل بالك،
اطمن عمري ما حاسبك او حتى الومك او عذبك، وكفايه اعيش على الاطلال. وهو بعد قرار من غير معنى، اتمنى الصدفه ما تجمعنا، ولا اعرف شيء عن اخبارك على اي اساس خدت قرارك. اللي انت بتعمليه ده يا استاذه غلط جدا، غلط جدا اللي انت بتعمليه ده كده ما ينفعش.